قبل مشاهدة الفيديو في تنبيه هام: شركة ريتسي هي شركة إسرائيلية مقرها الرئيسي بمنطقة هرتسليا بتل أبيب، الأرض المحتلة بالكيان الصهيوني بفلسطين. الغرض من نشر الفيديو هو فقط أن تتعرف على المنتجات المتاحة بالسوق المحلي والدولي، ولكن أنت كهاوي يجب أن تعلم أن هناك العديد من المنتجات المتاحة محليا ودوليا لشركات وأفراد لا تدعم الكيان الصهيوني. بالتالي أنت لديك البديل تستطيع استخدامه بدلا من استخدام منتجات تعطي الربح المباشر لدعم الكيان الصهيوني بفلسطين بالأرض المحتلة. أتمنى تكون الرسالة وصلت، والمنتجات البدايل شفنا منها قبل الفيديوهات دي وهنشوف منها بعد الفيديوهات دي لشركات تانية موجودة في السوق. يلا بينا نتفرج على التست. طبعا المغنيسيوم واحد من اهم العناصر في الحوض، ولو انت ما تعرفش المغنيسيوم اهميته ايه بالظبط فمحتاج ان انت ترجع للحلقة بتاعت التست بتاع سالي فيرت وتعرف المغنيسيوم واهميته للحوض وكده. ده شكل العلبة بتاعت التست من بره، عليها التفاصيل طبعا وتاريخ الصلاحية بتاع التست والإنتاج بتاعها ومحتويات العلبة والكلام ده كله. ده التغليف اللي هو بتاع الريتيل يعني. المغنيسيوم العلبة بتاعته بيبقى مكتوب عليها ان هو بيقيس تقدر تستخدمه لحد 100 تست. علم برضو الفيديو ده قديم ومتصور من حوالي سنة ونص أو سنتين ساعة الفيديو بتاع الشحنة بتاع اسكندرية، بس يشاء القدر ان هو ينزل في الأيام اللي احنا فيها دلوقتي حاليا. هنفتح العلبة بتاع التستات، هنلاقي فيها تيست بتاع المغنيسيوم. طبعا علبة كالعادة بتاعت ريتسي بيعملوا علبة قوية من الفبر زي ما احنا شايفين عشان تشيل فيها كل محتويات التست. وهنطلع محتويات بقى العلبة عشان نبقى عارفين ايه اللي نتوقع وجوده في العلبة بتاعتنا. اول حاجة عندك السرنجة بتاعة المعايرة، دي سرنجة مقاس 1 ملي لتر زي ما احنا شايفين كده متدرجة بالمقاس بتاعها، والحامل بتاع السرنجة. ودي الحاجة المميزة في التستات بتاعة ريتسي، ما تفضلش بقى ماسك العينة وكده. وطبعا في السرنجة اللي بتسحب بيها المية، كمية المية اللي احنا بنقيس بيها بنختبر بيها وجود المغنيسيوم. والتست بتاع المغنيسيوم طبعا هتلاقي عندنا 3 قوارير، حاجة او 3 محاليل معايرة، حاجة اسمها المحلول رقم A و B و C. دول ال3 احنا اللي بنستخدمهم في التست بتاع المغنيسيوم. وطبعا عندنا القارورة اللي هي بتاعة سائل الاختبار اللي احنا بنحط فيها العينة بتاعة المية وبنحط فيها المحاليل. ودي الانستراكشن او التعليمات بتاعة التست، بيقولك انت تضيف ايه وكل قد ايه وتعمل ايه بالظبط. هنعمل التست دلوقتي، ودي اللي هي الخريطة اللي هي بتاعة او الجدول اللي بيعرفك القراية بتاعتك دي معناها ان انت المغنيسيوم عندك كام. طبيعي زي اي تيست احنا شفناه قبل كده، زي التستات بتاعت سالي فيرت. هنسحب بالسرنجة اللي هي بتاعت بناخد بيها العينة بتاعت المية 2 ملي لتر من مية الحوض ونحطها في القارورة اللي هي بتاعت الاختبار او الوعاء اللي احنا بنختبر فيه العينة. بعد كده بقى الخطوة المهمة جدا وركز في اللي انا هقوله ده كويس جدا، ان احنا هنيجي للمحلول اللي هو مغنيسيوم A، نرج الازازة كويس قوي قبل ما نستخدمها، وهنبدأ هنستخدم الستوب ووتش كتير في اول خطوتين في التست، فمهم جدا ان هي تكون جاهزه معانا. هنحط نقطه واحده ونرج الازازه لمده 15 ثانيه، ونكرر العمليه دي معانا 5 مرات. يعني هننزل 5 نقط من المحلول رقم A، كل مره هننزل نقطه ونقعد نرج الازازه لمده 15 ثانيه. مهم أوي الخطوة دي. طبعا ما تحاولش انك تغير من تعليمات الشركة المنتجة بانك تخترع انك تحط ال5 نقط. اكيد كل تيست الشركة اللي بتعمله هي ادرى بتفاصيل الفكرة بتاعت المعايرة بتاعته، فلما تيجي نفذ بناء على التعليمات الخاصة بالشركة المنتجة. فزي ما قلنا المحلول رقم A هنبدأ نحط نقطة ونرج الازازة لمدة 15 ثانية، نقطة ونرج الازازة لمدة 15 ثانية. بعد كده هنستخدم الازازة اللي هي بتاعت المحلول المغنيسيوم بي، برضه هنرج الازازة رجة بسيطة كده في الاول، وبعد كده هنضيف 5 نقط منها على العينة بتاعت الاختبار اللي هي عينة الماء اللي احنا بنختبر فيها
وجود المغنيسيوم ونسبة تركيزه قد ايه من مية الحوض. 5 نقط. هنجيب الستوب ووتش هنشغلها، هنبدأ نهزها برضو بنفس الطريقة كده لمدة 60 ثانية اللي هي دقيقة واحدة بالظبط. مرحلة في التست بتاعنا قبل ما هنطلع على أساسها النتيجة، هناخد الإزازة اللي هي المحلول اللي هو رقم سي، مغنيسيوم سي، وهنسحب بيها 1 مللي. ويفضل طبعا انت تسحب السرنجة مرة وتفضيها وتسحب السرنجة مرة كمان. خلي بالك بس ان شايف الكاوتشة السوداء دي تخليها على الواحد، على اخر شرطة موجودة فوق. طبعا هتلاقي عندك مساحة فاضية، المساحة الفاضية دي موجودة اللي هي نفس الكمية الموجودة في اول السرنجة، عشان ما تفتكرش بس ان هي مش مليانة لحد الاخر، فده طبيعي. هنقفل تاني طبعا المحلول بتاعنا، وهنبدأ بقى نعمل موضوع المعايرة بتاعتنا. ريتسي فيهم ميزة ان هم عندهم الأداة او اللي هي الحامل اللي انت شايفه قدامك ده، بتركب فيه السرنجة وبتركب فيه القارورة بتاعة الاختبار. ده افضل شوية واسهل في الاستخدام من ساليفيرت ان انت بتقعد تمسك السرنجة والقارورة بايدك. لا، انت هنا بتمسك كله بالأداة اللي هي بتاعة المعايرة دي، تركب كله على بعضه زي ما انت هتشوف دلوقتي، وتبدأ عملية الاختبار الأخيرة زي ما احنا هنبدأ دلوقتي. حاجة سهلة وبسيطة جدا، وسهل ان هي تتنفذ على فكرة مع اي تيست برضه. هنبدأ بقى نعمل ايه؟ نبدأ ننزل نقطة نقطة. خلي بالنا اللون دلوقتي عامل ايه؟ اللون بينك. نبدأ ننزل نقطة نقطة، نقطة والرج، نقطة والرج، نقطة والرج. اللون هيبقى بينك، هتلاقيه بدأ معانا يبقى لونه يتغير شوية للأزرق لحد ما يبقى أزرق خالص. دي عملية المعايرة اللي هي بتتعمل في كل التستات بتاعة المعايرة، بس هنا اللون الميزة فيه ان هو بيبقى واضح جدا قدامك. يعني شايف الفرق؟ هيبقى البداية بتاعتك لونه بينك، وبيقولك في النهاية هيبقى لونه أزرق نهائي. خد بالك بس التغيير هيحصل في لحظة واحدة قدامك. زي ما احنا شايفين اللون بقى موف، ومرة واحدة هيقلب أزرق، واحنا برضو بنكمل لحد ما نوصل للون الأزرق اللي هو النهائي اللي موجود على الخريطة أو التعليمات بتاعة التست. طبعا ده معناه ان انت ما تستخدمش التست ده في الإضاءة الزرقاء بتاعة الحوض، عشان انت مش هتشوف اللون الأزرق أساسا. لما تيجي تقيس ما بتقيس من فوق، بتقيس من تحت. احنا هنا استهلكنا مثلا من 0 لحد 4، يبقى الاستهلاك بتاعنا هو 0.6. هنبص لل6 دي اللي هي تقريبا كانت 1200. كده انت استخدمت التست بتاع المغنيسيوم وعرفت ازاي تقيسه. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، عرفت ايه الفرق الموجود. تيست زي بقية التستات. لو انت عندك التستات دي حاليا اديك عرفت طريقة الاستخدام بتاعها الصحيح. بعدين تقدر تشوف بدائل تانية موجودة في السوق تديك نفس النتيجة والدقة في الاختبار. لو حابب تتواصل معايا، أنا أحمد أنديل، دي قناة أحواض المالح للمبتدئين الأحواض البحرية، وممكن تتابعنا جروب الفيسبوك أحواض المالح للمبتدئين الأحواض البحرية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.